إذا كنت تريد المشاركة في محتوى القناة، يمكنك الاختيار بين هذه الكتب الثلاثة لنقدمه في حلقات قادمة. تقدم لكم أوديو تاب ملخص كتاب نادي 5 صباحاً لروبن شارما. مقدمة: ما هو سر النجاح؟ في الحقيقة لا يوجد سر فريد للنجاح، فكل واحد لديه طريقة مختلفة على الطريق لتحقيق أهدافه. في حالة بليونير ناجح جدا، كان السر هو الاستيقاظ دائما على 5 صباحا. في الحقيقة لقد كان واثقا بهذه الطريقة أو هذا السر لدرجة أنه ينسب كل نجاحاته لهذا الفعل البسيط بدلا من أن ينسبها للفطنة التي لديه في مجال الأعمال أو الساعات الطويلة التي استثمرها في شركته. في هذا الملخص سنلتحق بما يدعوه هذا البليونير الناجح نادي 5 صباحاً، ولماذا سيحدث هذا ثورة في حياتك، وسوف نلقي نظرة على بعض الحقائق المثيرة للاهتمام، مثل لماذا إبطاء عقلك مهم جداً، لماذا الصباح الباكر هو المفتاح من أجل قفزة نوعية لبداية يومك، ما هو الروتين الصباحي المثالي. الفصل الأول: نادي 5 صباحاً. لنتخيل أننا في ناد به مجموعة من الناس، منهم رجل أعمال ليس له هدف في حياته، فنان محبط يحاول العثور على إبداعه، أخيراً وليس آخراً البليونير المعلم بشخصيته الحمقاء نوعاً ما، مع بعض الأسرار غير التقليدية للنجاح التي يود مشاركتها. لنفترض أنهم التقوا جميعاً في مؤتمر للمحترفين، ولنفترض كذلك أن هذا المؤتمر يتمحور حول متحدث وخطيب معروف باسم إكس. هو خبير أعمال معروف عنه قدرته العجيبة في جذب انتباه الجمهور، يقدم نصائحاً وطرقاً قادرة على تغيير الحياة. بعد نهاية الخطاب اقترب البليونير من رجل الأعمال والفنان. لم يوحي مظهره بأنه فاحش الثراء، كان مظهره عادياً جداً، فهو لم يتأنق خصيصاً لهذه المناسبة. كان كل هذا مقصوداً واستراتيجياً ليذكر البليونير نفسه وغيره أن المال ليس كل شيء، وأنه لا يمكن الحكم على ثروة الشخص أو قيمته من مظهره. كان البليونير غالباً ما يظهر بمظهر شخص فقير بالفعل، فبالنظر إلى مظهره يمكنك تخيل تفاجؤهم عندما أخبرهم أنه جمع ثروة باتباع نصائح الخطيب إكس، وأن الأخير هو في الواقع معلمه الخاص. استمع الاثنان له بانتباه وقد فتنوا به بالفعل. واصل محدثا إياهما كيف أن المتحدث أخبره أن الكثير من الناس يريدون أن تحدث لهم أشياء استثنائية يمكن أن تغير حياتهم، لكن الأشخاص العظماء حقا يفهمون أنه بإمكانهم صنع تلك الأحداث الاستثنائية بأنفسهم. إذن فعندما أخبرهم البليونير أن المفتاح لصنع مستقبل استثنائي يكمن في عمل واحد، لم يطيقا صبراً لمعرفة ما هو. كانت مفاجأتهم أكبر عندما أخبرهم أن السر ببساطة صياغة روتين الصباح. عندما عرض عليهم البليونير أنه سوف يعلمهم كل ما يعرفه إذا قابلوه في نفس المكان في اليوم التالي على 5 صباحاً، لم يفوت الفرصة، وهكذا بدأت رحلتهم. الفصل الثاني: 5 صباحاً، موعد استيقاظ أعضاء النخبة. مثل أغلبنا، رجل الأعمال والفنان المحبط لم يعتادا على الاستيقاظ في ذلك الوقت المبكر، لكنهم استمعوا باهتمام لمعلمهم عندما أخبرهم أن الاستيقاظ على 5 صباحاً قد أخرجه من الرداءة التي يقع فيها الناس بسهولة. وأعلمهم كذلك كيف أن الاستيقاظ في تلك الساعة مكن العديد من الأشخاص الناجحين من إحداث ثورة في إنتاجيتهم ودفع أنفسهم إلى قمة الأداء. وضرب لهم مثالاً موتزارت وجون جيشوم. إليك كيف يعمل الأمر. كلنا لدينا معدل من الطاقة الذهنية لكل يوم. فكر في هذه الطاقة على أنها نطاق معرفي محدود. هذا النطاق مشغول بمجموعة من المصادر المتضاربة على مدار اليوم. فمن اللحظة التي تستيقظ فيها، كل شيء من عملك وعلاقاتك إلى الأخبار والوسائط الاجتماعية تتطلب انتباهك. هذه المطالب المستمرة تشعرنا بالضغط والإجهاد للقيام بعدة مهام في وقت محدود.
تجعلنا نترنح جيئة وذهابا من شيء لآخر، وبسبب هذا تصبح قدرتنا على التركيز على شيء واحد ضعيفة جدا، وبوصول وقت الغداء تكون قدرتنا على التركيز على شيء واحد تقريبا مستنفذة. لكن الاستيقاظ على 5 صباحا ينشط عقلك للوصول إلى أقصى قدر ممكن من التركيز، بسبب أن قشرة الفص الجبهي في دماغك والذي يعالج الأفكار العقلانية يكون ضعيفا في ذلك الوقت. إذا كنت مثل الكثيرين تبدأ يومك عادة تعاني من القلق والمخاوف والشكوك، فإن الفائدة الكبيرة من الاستيقاظ على 5 صباحا هي إسكاتها مؤقتا، وكمكافأة إضافية. في هذا الوقت من اليوم عقلك مبرمج مسبقا لتحفيز إنتاج هرموني الدوبامين والسيروتونين، مما سيجعلك أسعد ويمنحك بداية أكثر هدوءا ليومك. فعندما تقلل الأفكار غير المثمرة والحديث السلبي مع النفس وتستبدل ذلك بالسلام الداخلي، الطاقة والإنتاجية، ستكون النتيجة المنطقية أنك ستدخل في حالة تدفق طبيعية، حيث ستكون أكثر سعادة وتركيزا. وإذا بدأت يومك بقوة دفع كهذه فلا حدود لما يمكنك إنجازه. إذا لم يقنعك كل هذا للتخلي على بعض ساعات النوم الإضافية، فخذ بعين الاعتبار التالي: إذا أردت أن تكون في قمة الأداء وتضع نفسك على قمة 5% من النخبة، عليك أن تكون مستعداً لتقديم الالتزامات التي لا يقوم بها 95% الباقية. معظم الناس ليسوا مستعدين للاستيقاظ يومياً على 5 صباحاً. فإذا كنت تريد ميزة تنافسية كبيرة، فهذه طريقة رائعة لكسب تلك الميزة. الفصل الثالث: كيف تكون صانع تاريخ؟ هناك أشخاص ينجزون أشياء، هناك آخرون يصنعون التاريخ ويصبحون أسماء لامعة. تتكون الفئة الثانية من الأشخاص الذين حطموا أرقاماً قياسية، الذين كسروا الحدود، والذين قدموا إسهامات مهمة جداً بحيث تم تخليد أسمائهم بها. لكن ما هو الفرق بين الفئتين؟ وما الذي يحدد نوع نجاحك؟ حسب البليونير المعلم، يتم تحديد صناع التاريخ بمجالات تركيزهم الأربعة. الأول هو قدرتهم على الاستفادة من مواهبهم. هذا لا يعني أنهم أكثر الناس موهبة، لكنهم يستطيعون الاستفادة إلى أقصى حد مما لديهم. إذن بدلاً من مقارنة مواهبك مع مواهب غيرك، استفد من مواهبك واستخدمها لإحداث فرق. مجال التركيز الثاني هو القدرة على تحرير نفسك من المشتتات. هذا أمر حيوي، لأنه قد يكون السبب الأول في سحب الناس للخلف، سواء كان تشتيتك بسبب إدمانك للوسائط الاجتماعية أو بسبب علاقة سامة تستنزف طاقتك. لكن إذا أردت أن تكون ناجحاً فعليك أن تتخلص من أي تشتيت في حياتك. فإذا أردت أن تسقل وجهة نظر راسخة، من الضروري أن تنتبه، تبسط الأمور وتركز. ابدأ بالتخلص من تعدد المهام من حياتك لتصبح صافياً بدلاً من ذلك، محولاً انتباهك إلى أهم المشاريع بدلاً من تقسيم نفسك على عدة مهام صغيرة خلال اليوم. من الضروري كذلك أن تتخلص من المشتتات. اتخذ كذلك نهج التنظيف للفوضى العقلية في حياتك. قم بإيقاف تشغيل التنبيهات عندما تشغلك عن التركيز. ألغي كل النشاطات التي لا تضيف المتعة أو القيمة إلى حياتك. والأهم من كل ذلك هو منح نفسك ساعة خالية من الإلهاء للانطلاق في يومك، وذلك بالانضمام لنادي 5 صباحاً. ثالثاً، من المهم أيضاً فهم أهمية التكديس. هذا يعني هنا أن القيام ببعض المهام الصغيرة كل يوم هو أكثر أهمية من القيام بمهمة كبيرة من حين لآخر. أي أنه من الأفضل العمل على تطوير مهارة أو تقوية قدرة شيئاً يسيراً في كل مرة في كل يوم. إذا كنت تريد دفع نفسك للأفضل، قم بتطوير روتين يومي أفضل، وقم بتحسين أدائك تدريجياً في بعض المجالات الصغيرة. المجال الرابع للتركيز لصناع التاريخ هي ممارسة الإتقان الشخصي. هذا المفهوم مبني على نظرية عالم الطب النفسي أندرس إريكسون. تقول النظرية أنه على الإنسان توظيف 2:45 دقيقة كل يوم لتطوير مهارة ما ليصل إلى درجة الإتقان النخبوي فيها.
إذن، إذا أردت أن تصبح متقناً أو خبيراً وأن ترسم لنفسك مستقبلاً ناجحاً، استثمر أول ساعتين في اليوم في العمل وبعمق على نفسك، على عقليتك وموقفك. الفصل الرابع: إمبراطورياتك الأربعة الداخلية. لابد وأنك سمعت كثيراً بأنه عليك العمل كثيراً على عقليتك، لكن صديقنا البليونير يقر أن العقلية ما هي إلا واحدة من الإمبراطورية الداخلية التي تستلزم انتباهاً مستمراً وتطويراً ذاتياً. مع أن تركيزك على تطوير عقليتك يعد شيئاً ممتازاً، لكن إذا كان هذا المجال الوحيد الذي تركز عليه، فهذا يعني أنك تهمل المجالات الأساسية الأخرى، وهي القلب، الصحة والروح. فلنلقي نظرة على كل واحد من هذه المجالات ودور كل واحد في حياتك. قلبك هو موطن استقرارك العاطفي، ولأن إمبراطورياتك الداخلية كلها مرتبطة ببعضها البعض، فإن قوة واستقرار عقليتك لا تهم إذا كان قلبك وعواطفك في حالة فوضى. يقول سيغموند فرويد إن العواطف غير المعبر عنها لا تموت أبداً، هي تدفن حية وسوف تظهر لاحقاً بطريقة بشعة. إذا سلمنا بهذا وبمدى تأثير عدم استقرارنا العاطفي على حياتنا، فإن تطوير الاستقرار العاطفي سوف يجعلك تضع أساساً متيناً للاستقرار في جميع المجالات. صحتك أيضاً مهمة، لأنه إذا كنت في حالة صحية سيئة فما يمكنك إنجازه يكون محدوداً. التزم بنجاحك في المستقبل بالاعتناء بنفسك في الحاضر. قم بالالتزام بزيادة إنتاجيتك والعناية بصحتك عبر ممارسة التمارين. قد تم توثيق وتأكيد الفوائد الجسدية والنفسية والعاطفية لممارسة الرياضة، ومن باب التذكير أخبرك أن ممارسة الرياضة يزيد من تدفق الهرمونات الإيجابية ويقلل التوتر، وهذا يمكن أن يفيدك بشكل كبير في حياتك الشخصية والمهنية. وأخيراً، من الضروري جداً أن تركز كذلك على جانبك الروحي، فبالتركيز على روحانيتك يمكنك الاتصال بصدق مع نفسك الحقيقية، وتبتعد عن المسائل السطحية والمؤقتة للحياة اليومية. الاستيقاظ على 5:00 صباحاً يمكن أن يساعد في هذا كذلك، لأن هذا البدء المبكر سوف يعطيك نافذة من الوضوح للتفكير فيما لديك لتقدمه للعالم. الفصل الخامس: صيغة 20-20-20. الآن، بعد أن عرفنا عن الإمبراطوريات الداخلية الأربعة، دعونا نلقي نظرة على بعض الاستراتيجيات العملية التي يمكن استعمالها لتطويرها. يمكن للواحد أن يظن أن الاستيقاظ على 5:00 صباحاً يمكن أن يكون علاجاً سحرياً لكل المشاكل، لكن في الحقيقة إذا لم يستغل الإنسان ذلك الوقت في أن يكون منتجاً وفي اتخاذ خطوات عملية نحو التطوير الذاتي، فإن 5:00 صباحاً لا يمكن أن تختلف عن أي ساعة يمكن للشخص أن يستيقظ فيها. إن السحر الحقيقي يكمن في كيفية استعمالك لذلك الوقت. طريقة 20-20-20 الخاصة بالبليونير هي الطريقة المثلى لفعل ذلك ولتحسين إنتاجيتك. هذه الطريقة تعمل على المبدأ التالي: استخدام 20 دقيقة للتحرك، و20 دقيقة للتفكير، و20 دقيقة للنمو. هذه الطريقة تعمل في كل من إمبراطورياتك الأربعة، ويساعدك على تقويتها من أجل بداية صحية ليومك. ابدأ أولاً بممارسة 20 دقيقة من التمارين الشاقة. أعرف أن هذا آخر ما تود فعله على 5 صباحاً، ولكن تذكر ما تحدثنا عنه سابقاً حول كيف أن عقلك خال من الموانع والتوتر في هذه الساعة. الخبر الجيد هو أنك إذا استطعت الاستيقاظ على 5 صباحاً، فلديك فرصة لأخذ عقلك على حين غرة قبل أن يستيقظ كفاية لتذكيرك بأنك لا تحب التمرين في ذلك الوقت المبكر. إذن، اغتنم الفرصة للتركيز على التحرك بقوة كافية حتى تتعرق، وعليك هنا أن تتأكد من أنك تعرقت، لأن العرق يخفض الكورتيزون أو هرمون الخوف في عقلك، ويولد بروتين BDNF الذي يقوم بتعزيز صياغة وصلات عصبية جديدة. وهذا يعني أن 20 دقيقة من التمارين الشاقة يمكنها أن تبرمج عقلك للتفكير أسرع، الأمر الذي يعزز إنتاجيتك خلال اليوم. بعد فعل هذا،
استعمل الوقت بين 25 إلى 45 دقيقة كوقت للتفكير العميق والعزلة. قبل أن يغمر يومك بالضغوط والإلهاءات، خذ وقتاً للتفكير فيما هو أكثر أهمية لك، واستعمل وقت التفكير هذا للتركيز على أهم أولوياتك. خذ 10 دقائق منها للتفكير العميق، و10 الباقية لكتابة أفكارك في دفتر يومياتك. وثق طموحاتك، مخاوفك، إحباطاتك، والأشياء التي أنت ممتن لوجودها في حياتك. عند فعل كل ذلك، تخيل نفسك تزيل الضغوط وتنقلها للورقة، وتزيل ثقلها عن قلبك وعقلك. بعد الانتهاء من الكتابة، استعمل الوقت الباقي للتأمل. لقد أظهرت الدراسات أن التأمل يقلل الخوف. إذن، فأنت عندما تبدأ يومك بالانخراط في نشاطين يساعدان في التقليل من هرمونات الخوف، سيكون لديك جرأة مضاعفة ليومك. التأمل في الرؤى الجديدة التي اكتسبتها من خلال التفكير وتدوين اليوميات يمكن كذلك أن يساعدك على الشعور بالهدوء والمزيد من التركيز. ستتمكن من حمل هذا الإحساس بالسلام معك خلال اليوم كله. الآن حان الوقت لاستعمال 20 دقيقة الأخيرة الباقية من ساعة الصباح الأولى. إنه وقت النمو. استخدم هذا الوقت للتعلم، سواء كنت تستمع لبودكاست يحفز الأفكار، أو تقرأ سيرة ذاتية، أو تتعلم شيئاً جديداً حول الأعمال أو علم النفس أو عن الابتكار. يمكنك تكييف تجربتك التعليمية حتى تعود بالفائدة عليك وعلى حياتك المهنية. ضع في الاعتبار أن أي صانع تاريخ ناجح عرف عنه ولعه بالتعلم والتزامه بتطوير ذاته. إذن، كرس نفسك لقضاء 20 دقيقة من صباح كل يوم في السعي وراء المعرفة. أنت الآن تمتلك المنهج. لا توفر لك هذه الطريقة روتيناً صباحياً مثالياً جاهزاً فحسب، بل توضح لك أيضاً كيفية فتح الإمكانات الكاملة التي يمكن الوصول إليها لأي عضو في نادي 5:00 صباحاً. الفصل السادس: احتضن النوم. إن النظام الذي يطلب منك الاستيقاظ في 5:00 صباحاً لا يبدو أنه يعطي الأولوية للنوم، ولكن في الحقيقة فإن النوم الجيد هو جزء لا يتجزأ من تحقيق نتائج تغير حياتك مع نادي 5:00 صباحاً. وكما أخبر صديقنا البليونير مستمعيه، فإن الأبحاث أظهرت أن النوم هو أحد العوامل الرئيسية عندما يتعلق الأمر بالتنبؤ بمتوسط العمر المتوقع. وكيف تقضي آخر ساعة من يومك وفي نفس أهمية كيفية قضاء أول ساعة منه. أغلب الناس محرومون من النوم، فقد أظهرت الدراسات أنه يمكن تحديد التكنولوجيا كمصدر أساسي لحرماننا من النوم، خاصة الضوء الأزرق المنبعث من الهواتف والشاشات. فهذا الضوء الأزرق يقلل الميلاتونين الذي هو المادة الكيميائية التي تعزز النوم. إذن، فمن أجل الوصول إلى أنماط نوم صحية، تدعو أبحاث النوم الرائدة إلى قطع الاتصال بأجهزتك التقنية في موعد أقصاه 8:00 مساءً. سيساعدك القيام بذلك على تحقيق نوعية أفضل من النوم، وتشعر أنك ارتحت حقاً عند الاستيقاظ في 5:00 صباحاً. ولكن النوم ليست الطريقة الوحيدة لتجديد نفسك. هناك استراتيجية رائعة أخرى يوصي بها البليونير لزيادة أدائك إلى الحد الأقصى، وهو ما يسمى بالدورة البينية لأداء النخبة. وإليك كيف يعمل هذا. بدلاً من الإنتاجية المحمومة لإنجاز كل ما يجب القيام به، اجعل نفسك تتأرجح بين فترات العمل بشغف والتجديد العميق لتحقيق التوازن في حياتك. فأنت بتكريس وقت للاسترخاء كما تفعل مع العمل، أنت تدرك قيمة الصحة العقلية وتعمل على تحسين إمكاناتك. وبينما تبذل جهوداً في مجال الرعاية الذاتية، فإنك تقلل من احتمال الإرهاق. إذا تذكرنا أهمية إمبراطورياتنا الداخلية الأربع، يمكننا أن ندرك أهمية التوازن في حياتنا وننمي حياة أكثر صحة وتوازناً. استمعتم إلى ملخص كتاب نادي 5:00 صباحاً لروبن شارما. قرأه عليكم سعيد ولد محمد.